ابن الجوزي قال كلام جميل في صيد الخاطر عندما تكلم أن الإسلام يقوم على الاستسلام لله سبحانه وتعالى، الخضوع لله سبحانه وتعالى، الاستسلام والانقياد لله سبحانه وتعالى، استسلام قلبي، ترضى بأوامر الله سبحانه وتعالى سواء عرفت الحكمة أم لم تعرف الحكمة. فالله سبحانه وتعالى هو الذي يقدر ما يشاء، وهو الأعلم بالخير لك، وهو الخير للناس. ولذلك هناك حكم يتلمسها العلماء في أحكام الشريعة، وهناك حكم يقول العلماء أنها حكم تعبدية. ما معنى حكم تعبدية؟ حكم يختبر الله فيها العباد ليرى منهم الاستسلام، سواء ظهرت لنا الحكمة أم لم تظهر لنا الحكمة، أنت تستجيب وتنقاد وتسلم بأمر الله سبحانه وتعالى.